بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعنا لكم تاني بالجزء اللي باقي من الحصة. كان الفيديو فصل فكنا اكتفينا بالجزء اللي احنا شرحناه. نكمل كده شوية مسائل على اللي اتشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. لو هو مديني sin A given، كان مديني sin A equal 3/5 and A belongs to 0 و باي over 2. طبعا 0 باي over 2 يبقى في الفيرست كوادرانت. find sin 2A cosine 2A tan 2A. ومن عندي هقول كمان find sin 3A. طبعا يا شباب احنا متعودين انه لما بيديني ريشيو ساين او كوزاين او تان او اي حاجة من الحاجات دي، ببدأ ان انا برسم الرايت انجل تراينجل بتاعي. الانجل دي A، الساين اوبزيت adjacent اوبزيت hypotenuse، يبقى الادجيسنت equal 4، يبقى sin A equal 3/5 cosine A equal 4/5 tan A equal opposite over adjacent equal 3/4. عذرا، أول طلب هو عايز sin 2A. sin 2A equal 2 sin A cosine A equal 2 multiply sin A 3/5 cosine A 4/5. يا جماعة اللي ركز وحفظ القوانين الموضوع بالنسبة له عادي جدا. cosine 2A equal، ممكن أقول أي واحد من التلاتة اللي هما إيه بقى؟ cosine square minus sin square، 2 cosine square minus 1 minus 2 sin square. هاخد الأولاني cosine square A minus sin square A. cosine square اللي هي 4/5 all square و 3/5 all square. الحسابات بتقول ان هي طلعت 7/25. المطلوب الثالث عايز tan 2A. tan 2A 2 tan A over 1 minus tan power 2A 2 multiply tan A equal 3/4 over 1 minus 3/4 whole A square. وممكن حضرتك كنت قلت لي ان التان ساين over كوزين، يبقى ممكن نقول ان هي 24/25 divide 7/25، يبقى equal ساين over كوزين تطلع 24 كام؟ over 7. ايه الطلب التالت؟ الطلب التالت بتاعه عايز ساين 3A. ساين 3A عشان افكر فيها هفكر ان هي 2A plus A. افكها ايه بقى؟ ساين 2A كوزين A plus ساين كوزين 2A ساين A equal ساين 2A. عايز ساين 2A اللي هي 24/25 multiply كوزين ال A. عندي كوزين ال A اللي هي 4/5 plus كوزين 2A
مطلعين كوزين 2A اللي هي 7 over 25 multiply ساين A اللي هي 3 over 5، وبتحسب حساباتها، ويبقى كده انت جبت الثلاث طلبات اللي هو عايزه. طيب في مسألة تانية عاوز أو مديني في مسألة تانية طلب كده وقال ايه f ان tan a equal 3 over 4 and a belongs to 0 و y over 2 and tan b equal 5 over 12 b belongs to by و 3 by over 2. Find sin b minus 2a. عايز sin b minus 2a. بداية حلك أنا هرسم رايت أنجل تريانجل للأنجل A. 10A 3 over 4 يبقى 3 opposite و adjacent الهايبوتينيوس 5. رايت أنجل تريانجل تاني للأنجل B. 10B 5 over 12 الهايبوتينيوس 3. بس تفتكر ان دي في الفيرست كوادرانت، ودي من باي اللي هي 180 و 3 باي اوفر 2 اللي هي 270، يبقى من 180 ل 3 باي اوفر 2 تبقى في الكواد الكام؟ في الثيرد كوادرانت. من هنا اقدر اجيب ساين A equal 3 over 5 كوزين A equal 4 over 5 tan A equal 3 over 4. طب والساين بتاعتهم ايه؟ قال لي في الفيرست all، انما الثيرد كوادرانت استك مين اللي بوزيتيف؟ التان. يبقى وانا بجيب ساين B equal 5 over 13 وكوزين B equal 12 over 13 وتان B equal 5 over 12. أنا عندي إيه بقى؟ عندي الثيرد كوادرانت التان هي اللي بوزيتيف، أما الساين والكوزين هيبقوا بالإيه؟ بالنيجاتيف. طب إيه طلباته؟ عايز هو ساين B minus 2a. ساين b minus 2a equal، انا عارف ان الساين بتتفك لساين كوزين ساين. احط هنا b واحط هنا 2a واحط b و 2a وفي النص ماينس، لان احنا كنا بنقول ايه؟ الساين لما بتتفك لايه؟ ساين كوزين ساين، وفي النص زي ما هي. ساين بي عندي نيجاتيف 5 over 13 ملتبلاي كوزين 2a مش عندي ماينس كوزين بي بنيجاتيف 12 over 13 وساين بي ساين 2a مش عندي. يبقى أنا هوقف المسألة لحد ما أجيب ساين 2a. ساين 2a equal 2 ساين a cosine a equal 2 multiply ساين a 3 over 5 multiply 4 over 5 24 over 25. أجيب cosine 2a equal، احنا جربناها هنا بكوزين سكوير ماينس ساين سكوير، ممكن أجربها مرة تانية 2 كوزين سكوير b minus 1 تبقى 2
كوزين بي، كوزين بي بنيجاتيف 12 اوفر، انا بتكلم على ايه سوري، كوزين ايه نيجاتيف 4 اوفر 5 all a square minus 1 equal ده تقريبا هي نفس المسألة اللي فاتت، يعني هتطلع 7 over 25. يبقى احط هنا كوزين 2a، كوزين 2a دي ايه، كوزين 2a اللي هي 7 over 25، وهنا هحط multiply ساين 2a اللي هي 24 over 25 واطلع الحسبة بتاعتها، وبكده تبقى المسألة خلصت. دول كده مسألتين يوروكوا احنا هنشتغل بيهم ازاي. دي كانت مسألتين برضو كويسين. احنا قلنا الدرس مكملش وعندنا له تفاصيل تانية. بنقول هام، ايه بقى المهم عندي؟ لو عندي given measure of angle A or sin A cosine A tan A، يعني يا اما عندي measure of angle A، يا اما عندي measure A، يا اما عندي sin A، يا اما عندي cosine A، يا اما عندي tan A، اي حاجة من دول. والمطلوب ايه؟ قال لي والمطلوب sin A over 2 cosine A over 2 tan A over 2. طبعا لو احنا هنقول sin A over 2 equal positive or negative و square root. لو هقول cosine A over 2 equal positive or negative root. لو هقول tan A over 2 equal positive or negative root. قبل ما اقول هما equal root ايه اعرف هما جم منين. انا عارف ان كوزين 2a، بلاش نخليها 2a، خليها كوزين a. كوزين a ممكن افكها 2 كوزين باور 2 a over 2 minus 1، صح ولا غلط؟ طب انا عايز كوزين a over 2 لوحدها، هودي ال1 تبقى 1 plus كوزين a equal 2 كوزين باور 2 a over 2 divided 2، يبقى 1 plus كوزين a over 2 equal كوزين باور 2 a over 2 taken root to both sides، يبقى كوزين a over 2 equal positive or negative root 1 plus كوزين a all over 2. يبقى احنا اكتشفنا الكوزين اهو، انا عملت البروف بتاعه تحت، يبقى 1 plus كوزين a all over 2. طيب عقبال الساين ممكن برضو ابتدي بكوزين a، كوزين a equal 1 minus 2 ساين سكوير a over 2. طب انا محتاج ساين a over 2 لوحدها، هجيب ساين a over 2 هنا، يبقى ساين باور 2 a over 2 equal 1 minus، انا جبت الساين اودي الكوزين، 1 minus كوزين a
في هنا لسه 2 divided 2 يبقى sin square a over 2 equal 1 minus cosine a all over 2 taken a square root يبقى sin a over 2 equal positive or negative root 1 minus cosine a all square all over 2 يبقى هنا 1 minus cosine a all over 2. طب التان دي أمرها سهل. ليه؟ لأن هي cosine over sine، يعني tan a over 2 equal cosine a over equal sine a over 2 over cosine a over 2 equal positive or negative. ما انا لو عملت لهم الاتنين، لو سميت دي 2 ودي كام ودي 1، لو عملنا 2 1 divided 2 ايه اللي حصل؟ لامح ان positive or negative positive or negative root common. لو عملت divided 2 هتروح مع 2 هيبقى 1 minus cosine a over 1 plus cosine a. يبقى اللي هيبص على القوانين كده يبقى التان equal positive or negative root 1 minus cosine a over 1 plus cosine a الروت على الكل. لاحظ ان الحلول كلها مرتبطة ان انا يكون عندي قيمة مين؟ كوزين. يعني لو اداني ساين هجيب الكوزين بتاعتها، لو اداني التان هجيب الكوزين بتاعتها. طيب يا مستر هناخد البوزيتيف ولا النيجاتيف؟ اقول له تاخد بالك الاول من دول. حفظت القوانين؟ حفظت القوانين. طيب هتحدد البوزيتيف اور نيجاتيف ازاي؟ اقول له تحديد الكواد بتاع مين؟ بتاع a over 2، ومنها نحدد مين؟ نحدد الساين، نحدد البوزيتيف اور الايه اور النيجاتيف. طيب جميل. في وسط الكلام ده احنا لمحنا حاجة، ايه هي؟ قال لي مهمة جدا في مسائل البروف، مهمة جدا في مسائل البروف. ايه؟ ان 1 بلس كوزين اي انجل 1 ماينس ساين اي انجل 1 ماينس كوزين 1 ماينس اسف معلش هو الفيديو اخر الليل معمول بعد الفجر. 1 ماينس كوزين 1 بلس كوزين. احنا بنحفظه لاولادنا ازاي؟ ان هو 3 تهات ساين و3 تهات كوزين. او بس تهدى على نفسك شويه. بص كده قلم خفيف خالص مش هيبوظ لنا الدنيا. شايف؟ ادي سؤال من ضمن اسئلتي. ادي 1 ماينس ايه؟ 1 ماينس كوزين. لاحظ ان في كام 2، واحده في الباور وواحده تحت الانجل وبره كوفيشنت. طب 1 بلس كوزين اهي، ده انا بسأل عليها اهو، 2 باور 2 الانجل اوفر 2. يبقى هنا انا بقول ان احنا بنحفظهم ان هما كام 2؟ 2. ادي 2 واحدة ساين وواحدة كوزين. لو هقول على اللي فوق هي الكوزين ودي هي اللي مين؟ ساين. انا عايز اوضح لك بس ان في اكتر من 2. ادي الباور 2 والانجل اوفر كام؟ 2 باور 2 الانجل اوفر 2. مين الانجل اوفر 2؟ انت عندك ايا كان شكل الانجل اوفر 2. يبقى القوانين دي جت من مسائل البروف او جه من البروف اللي تحت.
ان لما فكينا الكوزاين وودينا ال1 فبقى 1 بلس كوزاين 3 تهات كوزاين 2 كوزاين سكوير الانجل اوفر 2. ها 1 ماينس كوزاين هيبقى 3 تهات ايه. يبقى في مسائل البروف لازم نكون عارفين الاجزاء دي. نشوف كده شوية مسائل. نكتب ونقول بروف ذات. يوم الناس تفتح بقها علينا وتقول لك مستر ما عادش عندنا مسائل بروف. طبعا ما عندكش مسائل بروف، هي كلها تشوز، بس احنا اتعلمنا من الترم الاولاني انه بيبقى عايز يقول بروف ذات بس بيجيبها يقول لك هنا مثلا احنا بنقولها ان هي بروف ذات ان 2 over cotan A minus tan A equal tan 2A. تعال نشوف كده تتحل ازاي والمسائل دي تتحل ازاي. لو مسكنا كده left hand side equal to اي تان تقابلك، اي كوتان تقابلك فكها ساين اوفر كوزاين وكوزاين اوفر ساين. ادي كوزاين A وتحت ساين A ماينس ساين A كوزاين A. عندي في الديلمينيتور في ساين وفي كوزاين، عايز اخلص منهم. ممكن نقول باي ساين A كوزاين A over ساين A كوزاين A. فوق بقت كام؟ بقت 2 ساين A كوزاين A. تحت بقت ساين كوزاين، الساين تروح مع الساين، بقى لي كوزاين باي كوزاين يبقى كوزاين باور 2A ماينس برضو الملتبلاي كوزاين تروح يتبقى لي مين؟ ساين باور 2A equal 2 ساين كوزاين 2 ساين كوزاين 2 ساين كوزاين تديك ايه؟ 2 ساين كوزاين تديني ساين دبل الانجل 2A وتحت كوزاين باور 2 ماينس ساين باور 2. تعرف لو كانت بلس كنا حليناها 1، انما ماينس تبقى كوزاين برضو 2A ساين 2A اوفر كوزاين 2A تديني tan 2A required to prove. طبعا لما هجيلك هيجيلي 2 اوفر كوتان A minus tan A، ويجيب لك في الاختيارات بقى tan 2A tan 3A tan A كوتان A. فحضرتك لما هتيجي تحل لازم هتحلها زي ما بنحلها كده، انك تمسك left hand side او تخلصها وتشوف الدنيا فيها ايه. واحدة كمان كاتب prove that one plus cosine 2A over sine 2A. يوم ما هتجيلك كده وانت اللي تختار. هو هنا البروف بيقول ان هي كوتان ايه. left hand side equal 1 plus cosine. اقول له في مسائل البروف انت نبهتنا على الموضوع ده ان 1 plus cosine 3 تهات كوزاين 1 plus cosine 3 تهات كوزاين، يبقى هتبقى ايه؟ 1 plus cosine ادي اول 2 وبعدين كوزاين الباور عليه 2
والانجل ديفايد 2 يعني 2a over 2. ساين 2a هتفكها. ليه يا مستر انت بتحسسنا كده انك عارف المسألة بتخش عليها تحلها؟ لا، انا لمحت هنا مين؟ هنا ايه؟ هنا كام ايه؟ يبقى بخيالك كده مين اللي يتفك؟ ساين 2a تتفك عشان تبقى ايه. فساين 2a لما تيجي تتفك هتتفك ل 2 ساين a كوزاين a. ملاحظ ان في حاجات ممكن تتشال مع بعضها. ممكن نشيل مين؟ التو مع مين؟ مع التو. وكوزاين a مع التو دي هتروح مع التو دي، يتبقى لي فوق كوزاين باور 2 وحدة كوزاين هتتشال مع وحدة باور 2. يتبقى لي فوق ايه؟ يتبقى لي فوق كوزاين a وتحت ساين a. كوزاين اوفر ساين تبقى كوتان a. يا رب تكون فهمت، او يا رب تكون مركز معايا. طبعا زي ما احنا متفقين ان الشرح ده من غير ما حضرتك تجرب بورقة وقلم ملوش اي 30 لازمة، هتبقى اتعلمت بعينيك بس. اتفقنا؟ بنقول مسألة كمان. f sin a plus cosine a equal 1 over root 2. find sin 2a. تيجي كتير في الامتحانات، مهمة جدا. عشان نحل الموضوع ده هنعمل ايه؟ عشان تحل الموضوع ده هنقول squaring to both sides. يعني هنعمل ان sin a plus cosine a all to power 2 equal 1 over root 2 all to power 2. First square sin power 2a. First by second by 2 2 sin a cosine a plus cosine power 2a equal 1 over 2. أنا عندي sin باور 2 وعندي cosine باور 2، دول بكام؟ دول ب1 plus 2 sin cosine، مش دي sin دبل الانجل equal كام؟ هاف. متهيألي المسألة خلصت، دي المطلوبة. يبقى sin 2a equal half minus 1 equal negative half. وبكده احنا خلصنا المسألة وجبنا sin 2a equal كام. برضو من ضمن المسائل الكويسة والحلوة جاب وقال prove that in 1 plus sin a minus cosine a over 1 plus sin a plus cosine a equal tan a over 2. tan a over 2. برضه هنمسك left hand side. مسكنا left hand side 1 plus sin. انا لمحت ال1 مع وجود الكوزين، واخد بالك هنا موجود ايه؟ a over 2. انما هنا كلهم مين؟ a. يبقى اكيد دول اللي هيتفكوا. طب الساين ملهاش غير فكة واحدة. عندي بقى 1 minus كوزين، وانا عارف ان 1 minus كوزين
تلات تهات ساين، انما بلس تلات تهات كوزاين. لازم تحطها في بالك عشان تعرف تحل بيها. هننظمها كده، ناخد 1 ماينس كوزاين A بلس ساين A، وتحت 1 بلس كوزاين A بلس ساين A. 1 ماينس كوزاين، 1 ماينس كوزاين زي ما احنا متفقين اهو. 1 ماينس كوزاين هشيلها واحط مكانها 2 ساين باور 2 الانجل A over 2. طب تحت 1 بلس كوزاين 2 كوزاين باور 2 الانجل over 2. طب هتعمل ايه في الساين؟ ساين A هتتفك 2 ساين A كوزاين A، بس مش A، هي A over 2، وبرضو 2 ساين A كوزاين A، بس هي over كام؟ over 2، لأن هي في الأساس كانت A. يبقى 2 ساين A over 2 كوزاين A over 2. يا ريت حضرتك كده بعينيك وبحواسك تعرف إن في 2 هنا، وفي هنا 2، في هنا ساين باور 2، في هنا ساين. ممكن ناخد كومون من فوق وزيه، في 2 في 2، في كوزاين باور 2 وفي كوزاين. ممكن ناخد كومون، هاخد كومون ايه؟ هاخد كومون من فوق 2 ساين A over 2، ومن تحت اخد 2 كوزاين A over 2. يتبقى لك خد 2 وخد ساين، يتبقى لي ساين A over 2 بلس خد 2 ساين كوزاين A over 2. تقريبا المسألة بتودع، خلصت. 2 كوزاين هيتبقى لي كوزاين A over 2 بلس ساين A over 2. نلاحظ ان البراكت اللي فوق شبه اللي تحت. 2 راحت مع 2 ساين over كوزاين تديني تان A over 2. مسألة بروف كمان. Prove that sec 2a plus tan 2a equal cosine a minus plus sine a cosine a minus sine a. نشوف كده هنتكلم فيها ازاي. left hand side شرف الأحواسة زي ما احنا بنقول. السك دي 1 over a cosine 2a. طب والتان، أي تان هتقابلني هفكها ساين 2a over cosine 2a. واضح ان في common denominator cosine 2a فوق 1 plus ساين 2a. هنعمل حاجة انت ما عملتهاش قبل كده. كوزين 2a هفكها كوزين سكوير a minus ساين سكوير a. وهتعرف ليه احنا فكيناها كده الأول. هما 3 قوانين طبعا، كوزين سكوير minus ساين سكوير or 2 كوزين سكوير minus 1 or 1 minus 2 ساين سكوير. الساين هنفكها 2 ساين A كوزين A.
المفاجأة ليك هي ال1 ده اهو، مش ده equal ساين باور 2 بلس كوزاين باور 2 انجل. يعني الساين ال1 هتفك كوزاين سكوير بلس ساين سكوير. بس الاسباب بقى ايه الاسباب؟ انا هفك كوزاين سكوير A بلس ساين سكوير A. ايه السبب؟ الحتة اللي فوق دي بقت بيرفكت سكوير. روت الاولاني كوزاين A، روت الاخراني ساين A، اشارة الميدل بلس اول سكوير. تحت ليها فاكتورايز ولا ملهاش؟ ليها كوزاين A بلس ساين A difference between two square كوزاين A minus ساين A، يعني اتفكت مرة بلس ومرة ماينس. لاحظ كده ان البراكت ده اهو راح مع مين؟ مع واحد من اللي تحت. يتبقى لك ايه؟ مش يتبقى لك البروف اللي هو كوزاين A بلس ساين A over كوزاين A minus ساين A required proof. يبقى الحتة اللي حصلت عندنا ان ال1 فكناها ساين سكوير بلس كوزاين سكوير. تعالى كده القوانين اللي احنا كتبناها في الاول اللي هي دي معلهاش مسائل، عليها مسائل. فين مسائل؟ هنشوف كده ليها مسألة. لو عندي ساين A equal negative 0.28 A مكانها كان في الفورث كوادرانت، كاتب لي 3 باي اوفر 2 و 2 باي. يعني موجودة في الفورث كوادرانت، وطالب مني find A over 2 tan A over 2. قلت دايما المسائل اللي زي دي مسكت كده قلت ايه بقى؟ هنحلها على انها ايه بقى؟ انت عندك ان ساين A نيجاتيف 28 over 100 اللي هي equal negative 7 over 25، ومنها كوزاين A. انت بتفكر ازاي؟ ما انا قايل لك ان كل دول معتمدين على مين؟ على الكوزاين. فلما اداني الساين جبت الكوزاين. طب اجيب الكوزاين ازاي؟ قال لي ده انا هرجيه في آلة حاسبة. هتعمل ايه؟ شيفت ساين 7 over 25، شيفت ساين 7 over 25 هتطلع لك 24 over 25. بس اهم حاجة كواد. ده كواد ايه ده؟ ده فورس صح؟ استك. مين اللي بوزيتيف في الفورس؟ الكوزاين. يبقى وانا بجيب الكوزاين هقول بوزيتيف 24 over 25. وصلت لدي صح؟ انت خلصت. ليه بقى خلصت؟ كمالتها جنبينا هنا اهو. هقول ما انا عارف ان تان A over 2 positive or negative root 1 minus cosine A over 1 plus cosine A equal positive or negative root 1 minus 24 over 25 1 plus 24 over 25 تطلع positive or negative 1 over 7. انا قايل لك هنا كلام اهو. هاخد البوزيتيف ولا النيجاتيف على حسب الكواد بتاع A over 2. هقول له طيب تعالى
هي A موجودة فين؟ more than ال A موجودة فين؟ more than 270 و less than 360. ده مين؟ ده ال A. لو عملت divided 2 هتبقى ال A over 2. هنا 135 وهنا 180. يبقى كوات كام؟ اقول له دي كده بقت سكند كوات. اسأل نفسك بقى التان في السكند مالها؟ هتقول لي التان في السكند نيجاتيف، يبقى نيجاتيف 1 over 7 لان التان في السكند مالها نيجاتيف. هناخد homework. هناخد exercise كام؟ exercise 18. هاخد من 1 لكام بقى؟ ل 14. طيب هسأل الموضوع ده ازاي؟ قبل ما هشرح الحصة الجديدة حضرتك هتكون مجهز واجبك وتقول لي انت عايز ايه، كأن احنا في حصتنا عادي وبنسأل ايه الواجب اللي موجود عندي. طيب اسأل ازاي؟ والله عايز تسألني على الواتس ماشي، عايز تتصل بيا ماشي، ماسنجر ماشي، على الجروب ماشي. طب نمرتي كام؟ 010 6 5 2 5 5 0 0 5. ماشي الكلام؟ والله المستعان. وابدأ أحل وتحل المسائل واحدة واحدة، ونقابلكم الحصة الجاية إن شاء الله على خير. سلام عليكم.